تيسبريس.com أول موقع إخباري إلكتروني بتسنيد جنوب المغرب. وعندنا هذه اصلا اللي معلمين مشاكل المنطقه 10 مجموعه ديال الناس اللي مركزات في 30 حاله بالمجال المستقبلي ان شاء الله تعالى. كاين عندنا مركز الدراري عندهم الاوتيزم، يعني هناك حالات مصاحبه للسمر. كنعرفوا بان المغرب حاليا دابا كاين 700 حاله كتزاد كل سنه. لازم ان يكون واحد المركز. حنا باش ساعدنا كجمعيه وكمتخصصين في هذا الميدان، لي زورتوفونيست ديالهم تدربوا عندنا في الدار البيضاء، وصحاب هي الترويج تاعهم تدربوا، ودابا الحمد لله حنا فجأة جينا هذه شحال جينا عام. هاد الناس هادو تبارك الله كنا شفنا السي سمير كنا معاه وعندنا باش يكون واحد لا بوسيبيليتي باش يكون شي مركز باش يكون ان شاء الله البقاء ديالهم وهذا، مي مشاو بواحد لا فيتاس اكسترا اوردينير. وهذا الشيء اللي كنشوفوا زعما ما شاء الله. حنا خدمنا 15 عام في هذا المجال، حاولنا نساعدوا مدن منها جديده منها قنيطره، ولكن ما مشاوش بهذه السرعه. هاد الناس هادوات ساره جاو من الدار البيضاء، هادو هما اللي فورماو لي زورتوفونيست منهم منال، لان الترويض كما قال لك الاستاذ هو عنده عده مجالات، وكاين الترويض ديال الخاص بالصمم والترويض خاصه بحال قلتي اون سور سبيسياليتي. كاين سي فري كو ايز انتوند بور لا بروميير فوا، ولكن تيخصهم والدة نديرو معاهم واحد التربيه ديال السمع اللي كتمكنهم يسمعوا اول مره اصوات كيوصلوهم، ولكن ما كيفهموش شنو هما الاصوات. حنا الا سمعنا كينبح ولا سمعنا امبولانس دايزه اون دي زيماج مونتال. eux ben ils doivent apprendre à ça petit à petit عاد باش من بعد كيتعلموا يفهموا ومن بعد عاد كيتعلموا يهضروا. وتقريبا هاد السيونس زعما افون 5 ans تقريبا. Normalement, ce qui se fait à l'étranger, et au Maroc aussi on arrive à ça, c'est qu'au moment où on diagnostique, فاش كنعرفوا الطفل ما كيسمعش كنسمعوا بداك الصحيح. اللي كنعرفوا على 6 سنين ولاباس شنو سميتي؟ Elle ne regarde pas, hein, elle ne fait pas les lectures à tête. Donc, elle dit, c'est exactement l'implant, c'est comme si vous achetez une maison, on vous donne la clé. Ce n'est que le début. Donc, la surdité, c'est un chemin très très long. La rééducation en bonne et due forme, ils peuvent accéder dans les écoles normales. Par contre, si un enfant, l'implant, qui coûte beaucoup, ils ont investi l'orthophonie, qui va coûter de l'argent aussi, et que tout ça se fait en retard, ben les écoles les acceptent pas. Il va falloir créer encore des classes spécialisées. Et donc c'est un poids pour la société, c'est un poids pour tout le monde. Et donc l'essentiel c'est qu'il faut vraiment qu'il y ait un suivi régulier pour accompagner les parents qui sont pour la grande majorité pas analphabètes, qui savent. C'est difficile كنعرفوا كيفاش نتعاملوا مع اطفال اللي هما عاديين، علاش حتى اللي ما قاريش كيدير بحال اللي داروا مع الوالدين، ولكن الاطفال ملي كيكون عندك واحد الطرف اللي مغير واحد شويه اون سي با. وبحال هاد لي مالادي سا ريبريزونط زعما او نيفو ناسيونال تقريبا شحال؟ Sur les naissances. ما كاينش دي ريسونسمون هذاك؟ Si, on a un recensement qui a été fait en 2012 en Maghreb. On a 650 000 naissances qui laissent jusqu'à 650 cas chaque année. Et on a le problème de la méningite, mais qui diminue avec l'instauration. Elle, par exemple, c'est une fille qui a une méningite. Voilà, elle a eu une méningite. Les méningites, on a 758 cas qui ont été recensés en 2012. Bon, aujourd'hui, on doit tourner à moins parce qu'il y a eu la généralisation de la vaccination des pneumons. Donc, تخلينا واحد 14% ديال الحالات الصمم اختلف من الصغير حتى للحاد. هذه دابا هي طفله جاتها الميناجيت مشى لها السمع، ولكن الحالات الوراثيه تتمثل 650 حتى 700 حاله كل سنه. ودايوغ هذا الصباح راه بدينا حنا لا كونسلطاسيون مع السعود باش جيتي فريمون شوكي. جي فو 4 cas d'autisme. 4 cas d'autisme. Donc il n'y a pas que la surdité. 4 cas d'autisme. اللي انا طلبت فينا استاذ سي ابراهيم قلت له حاولوا en marge de ce centre, vous avez de la place. On va les mettre en contact avec une association à Casa pour qu'ils essayent d'aider ces familles un peu à gérer l'autisme de leurs enfants. Et c'est un phénomène, il est en train de grandir. Et tout ça, c'est dû à la consanguinité.
Il y a la sensibilisation aussi aux écrans et tout ça qui donne des symptômes aussi. Les écrans, la العادات باش نرجع حنا نتلقاو ساعه نسدوا سي العام نرجع la question ديالك الاولى هو الان on tourne autour de 800 900 on n'est pas sûr mais on tourne c'est sûr c'est plus de 800 entre 800 et 900 nouveaux cas chaque année اللي في المغرب اليوم تنديروا تقريبا 250 تقريبا ماكسيموم 300 حاله اللي تتفتح في العام donc on résorbe à peu près entre 25 et 30% de la surdité في عده مراكز منها مراكش منها اكادير ماشي مراكش ما فيش اكادير ولا شي حاجه donc منها مراكش منها فاس منها كازا منها جدات منها وجده donc il y a quand même pas mal de centres aujourd'hui الحمد لله اللي بداو تينشئوا والاغلبيه ديالهم تعاون ما بين لي زوبيتو ولي زاسوسياسيون ولي بونفيتور ولي زورغانيزم تاعهم راه الحمد لله دابا مع التسارع الاخرى ديال تعميم التنظيف في العالم القروي بزاف الحالات بدات كتكتشف اللي كانت في الحقيقه مالوغوزمون حتى حنا كاطباء راه كنا تنشوفوا الحالات اللي كنا تنديروا الان تنشوفوا بزاف وتنفتحوا اكثر تنشوفوا اكثر لان حتى الناس كاين الوعي وحتى الناس ديال اللي لاباس عليهم تا هما بداو تيفهموا بداو تيعاونوا في هذا المجال هذا بداو تيعاونوا في هذا لان في الاول كان ما تيشوفوش دابا تيشوفوا نتيجه هذه البنيته regardez ce qu'elle est mignonne si elle n'avait pas fait son opération et ben elle aurait été sourde muette aujourd'hui bon elle ne parle pas comme tout le monde bien elle va devenir productive inchallah pour la société elle va pouvoir travailler fonder une famille entendre être quelqu'un وعلى داك الشيء دابا تندافعوا على الصمام بحال تندافعوا على شي حاجه كبيره. Je travaille le langage, en même temps je joue avec eux. Après, il y a des enfants de plus de 5 ans, 6 ans, 7 ans à 8 ans. J'ai des enfants jusqu'à 15 ans avec qui je travaille tout ce qui est langage, tout ce qui est histoire, tout ce qui est programme de l'école. J'essaie de l'aider pour accomplir les tâches de l'école. Tout est langage. Oui, j'ai le langage contre. Ah oui, c'est leur langage, compréhension, motricité. On travaille tout. Allez-y. Le langage, c'est un ensemble de symboles. C'est un ensemble de symboles et le langage, l'audition, c'est le premier organe de sens qui commence. Il commence à la 16e semaine. À la 16e semaine, dans le ventre de la maman, dans l'enfant, déjà il commence à entendre. C'est de là où ça vient. C'est-à-dire, vous le mettez dans une ambiance berbère, il va sortir déjà le berbère à DGCL. Dans une ambiance anglo-saxon غادي يتعلموا دونك هذاك لا فاز داكيزيسيون باش نركزوا عليها اللي باش هاد لي سونط بحال هادو تيحسوا الناس راه تتبدا من الولاده من قبل الولاده حتى لاج دو 5 6 بعفويه سيدي سون اوكان بروبليم اي سي لا ملي تنبداو الترويض راه ما تعطيش النتيجه في الاسبوع الاول او الثاني او الثالث هذا الشيء تنركزوا على الخدمه في الدار باش الولد من بعد عام او 8 شهور او 9 شهور تيبدا ينطلق تيبدا يهضر وخصك تركز معاه. قبيله سولتي واحد السؤال ديال شحال الوقت ça peut dans certains pays ils vont jusqu'à 5 séances 6 séances par semaine donc pratiquement tous les jours. Plus on travaille, c'est comme la musculation. Un athlète il veut avoir des gros muscles, plus il travaille, plus ils vont grossir ses muscles. Et bien la régression orthophonique c'est la même chose. Plus on travaille, plus. Ou à question de moyens, bon, aujourd'hui, je l'aurais dit, dans la mesure où ils ont aujourd'hui que 20, elle va travailler plus, mais elle est jeune, il faut qu'elle travaille. Il faut qu'il fasse jusqu'à 3 séances par semaine pour que le résultat il bénéficie. وحتى بالنسبه للدكتور حتى الامهات تلعب واحد الدور كبير زعما لان هي الواسطه هي الانترميدير بينكم هو داك لي زاسوسيي زعما سي بوسيبل اكزاكتومون هما اللي كيبنيو معايا سوا ديزون بالنسبه للمرحله ديال الاوبيراسيون شحال تمشي ديال الطريق ما كاينش شارج ليميت لا سي هو علاش الاستاذ هضر على قبيله ديبيستاج هو تنحاولوا ما امكن بحال دي سونتيمتر توعيه للناس باش كان اي روبار تيجي تيدير التشخيص راه ما جاو عندنا شوفنا دابا تيجيو معاك الا ما حدت العمليه كل ما كانت بكري وبكيره كل ما النجاح ديالها تيكون اليوم في الدول الغربيه بون سيغتان بي سورتو لي زونغلي يكومونس ميم ا 6 موا نحاول اطار هذا العمل تاع الجمعيه نحاولوا جمعنا كاع الناس اللي في الجنوب اللي غادي يمكن يستافدوا من هذه الجمعيه ومن الخدمات تاع الجمعيه. حنا دابا التعويض ديال العمليه كندخلوا في لوطوبيراتوار مع لو شيروجيان تاع
البروفيسور سنوسي، وكنديروا واحد العبارات باش كنتاكدوا بان العمليه ناجحه. هاد العبارات يعني كنعطيو واحد الصوت للعقل نتاع السمع والعصب السمعي، وكناخذوا لا ريبونس تاع الرياكسيون تاع العصب السمعي وكنسجلوه، لان الدراري كيكونوا صغار في العمليه، وهذا الشيء هو اللي كنستعملوا باش يمكننا نبداو لي ريغلاج، لان شهر من بعد كنشعلوا لهم البلون وكان دونك كاين هاد البنيته كتقرا دراسه عاديه، يعني كتكلم كتهضر مندمجه في الوسط ديالها كتكلم، كما دارت هاد العمليه كانت غادي لا سيمبلي هذاك لو تريتمون افون داكسي زعما ليكول وشنا هي الخدمه اللي خاصهم يخدموا مع وليداتهم في الدار باش يعاونوا، حتى هي ماشي غير خدمه الاورثوفونيست ولا ديال لو شيروجيان ولا ديال لوديو بروتيزيست، هذه خدمه ديال المجتمع كامل، المدرسه، الدار، الاورثوفونيست وعاد لوديو بروتيزيست ولي شيروجيان. داكوغ فوالا. ان الحاله خاصها واحد الميزان تاع السمع، يعني كنديروا ميزان السمع باش كنشوفوا شنو هو النقص اللي عنده في السمع، وشنو هو عاوتاني كيشوف اشنو خاصو، واش خاصو لاباري اوديتيف، واش خاصو عمليه جراحيه، واش خاصو القوقعه، وكنبقاو متابعين. هو فيت سيد العمل حنا استغلينا هذه الفرصه، هما باش كنا جينا حنا وصلنا هما لحوا علينا باش نجيو نديروا معاهم الافتتاح، وقلنا فرصه لان هاد الاطفال اللي تيشوفوا هكا في السوق عندهم اطباء كلهم ديالهم وعندهم مراكز ديالهم، دونك تيخصهم من مره في 3 شهور يديبلاصاو باش يشوفوا هذا السي معمر بغى قاعد يجي. دونك هاد الاطفال دونك تيخصهم هما تيمشيو لعند الاطباء ديالهم باش يفحصوهم ويمشيو عند لوديو بروتيزيس ديالهم باش يشوفوا لنا ريغلاج. حنا دابا قلنا جينا كاين راه جوج شركات معنا، هذه شركه امريكانيه السي سديره عنده بعض الحالات، والسي جلالي شركه استراليه، دونك غادي يستافدوا باش انهم يشوفوا الوليدات ديالهم، لان راه الوليدات ديالهم اون ميم طون قلبنا هاد الوليدات باش واش كلشي مزيان، دونك بور لو ريفيتي قلنا جايين بور لو ريفيتي باش يهزوا هذاك ويمشيو يشوفوا الاطباء ديالهم. دار البيضاء بيان سور سي الجمعيه اللي طلبت هذا الشيء، حنا بينا الطلب ديالها. نشكر الوفد المرافق لكم، نشكر كل المتدخلين، كل الشركاء وكل العاملين في هذا الحقل، لأن فلذات الأكباد بحاجة إلى مؤازرات. دائما داعما وسندا لكل الأعمال الاجتماعية.